سنجي على كوستو سيرفايكال ترونك. قسمناه إلى سؤالين: المنشأ ومكان المنشأ والارشرينج. نجي علينا كوستو سيرفايكال ترانك مثل ما نخشى rises from طبعا rises from posterior aspect of subclavian artery. طبعا هو كاتب under sacroiliac anterior muscle أو behind الصح sacroiliac anterior muscle. قال arches. أيش الارشنج؟ arches posteriorly. لاحظ يطلع فوق ويصير مثل الارش مثل arch posteriorly. arches posteriorly divides into two branches. هون عندنا deep cervical artery. الديب cervical artery راح نتركه بعدين. والثاني عندنا subperum intercostal artery اللي هو highest intercostal artery. لاحظوا هذا subperum intercostal artery ممكن نقول انه direct continuation لان ما يبين كلش، بس المهم هذا superior intercostal artery descends downwards anterior to the neck of the first rib. Descends downwards anterior to the neck of the first rib, giving posterior intercostal artery. posterior intercostal artery. هذا واحد وهذا اثنين. posterior intercostal artery to the first and هذا first and هذا الثاني to the second intercostal spaces. أما الديب cervical artery ممكن من هنا يبين أنه يروح into the back of the neck supplying the muscle of this region. أو نحن نشرح هذا المكان الثاني. المكان الثاني هذا ديب cervical artery المكان الثاني deep cervical artery راح يروح to the back of the neck. هذا النيك وهذا الثيرويد، هذا الباك of the neck راح يروح to the back of the neck supplying these muscles. ومثل ما قلنا هذا الاسمه مثل ما قلنا هذا highest intercostal artery descends راح ينزل descends anterior to the neck of the first rib بعد ما ينزل anterior to the neck of the first rib give posterior intercostal artery to the first and second intercostal spaces. هذا أيضا من مصدر آخر. هذا الكوستو ترانكل من عرفنا من البوستيريور ترانك، وهذا الديب سيرفايكال ارتري راح للباك وغذى العضلات مالته. وعندنا هذا السبيرم انتركوستال ارتري وهيست انتركوستال ارتري مشى جوا انتريور تو ذا نيك اوف ذا فيرست ريب. طبعا هنا ما يبين بس النيك راح يبين بالبوستيريور، فهو ما دام بوستيريور فهو راح يكون انتريور. سنرجع رسمة له وأعطى هذا الفيرست انتركوستال هذا السكند انتركوستال. هذا عفوا الفيرست ريب. هذا الفيرست ريب عندنا هذا النيك مالته، فهو مادام النيك فالقدامه مبين ان القدام الجهة قريبة منه راح يكون هو الانتيريور، فهو راح يمشي راح يمشي من هنا ينزل جوا حتى يروح الانتركوستال سبيسز. راح هالشكل ينزل وعمودين هالشكل وانتركوستال سبيس 1. طبعا هذا يقول جروف for it غيره. هاي عندنا قدامه superior intercostal artery. نجي على dorsal scapular artery. قسمناه لثلاث 4 أسئلة عفوا. وين يوجد يعني وين يوجد بالناس والمنشأ مالته الأوريجين والمسار والانستموسس.